غنصايب المسمن وقلت نشاركو معكم. هنا غتشوفوا الطريقة ديالي في المسمن. هنا خديت الدقيق الابيض والفينو الناعم، خديت معلقه ديال السكر سنيده، فيكم تعوضوها بالعسل. الملحة كتبقى حسب الذوق، درت شوية الملحة. الماء اللي كنجمع به العجينة البنات، الماء من الروبيني راه الصهد دابا الحال سخون. هنا كنجمع العجينة في قصريه شوية صغيرة البنات، غنجمع العجينة وندوز لل potager ندلكها. هانتوما بعد ما جمعتها البنات غنديرها في ال potager وندلكها واحد شوية. هناك البنات كندلكها كما كتشوفوا، ندير واحد شوية الماء باش نرخفها شوية وصافي. هنا صافي كنديها ونجيبها كندلكها شوية البنات، ضروري ندلكوها واحد شوية. درت الزيت صافي، دهنتها بالزيت ودرتها بلاستيكه وخليتها جوج سوايع ترتاح البنات، ترتاح مزيان. بعد ما ارتاحت هي كتدلك راسها براسها بلا ما تحتاج تدلكوها. هنا البنات صافي العجينة راها صافي دلكات راسها ولات رطبه لينه كما كتشوفوا. هنا صافي غندير كويرات الصينية، دهنتها بشوية الزيت وكندير كويرات صغيورين كما كتشوفوا بهذا الحجم. هانتوما العجينة واخا ما كدلكوهاش مزيان كدهنوها بشوية الزيت وديروها في بلاستيكه، هي كدلك عفوا راسها براسها، يعني محتاج تدلكوها كاع وتتعبوا معاها، يعني تتعبوا معاها العجين. هي في البلاستيكه كدلك راسها براسها. هنا غنغطيهم بلاستيكه ونخليهم واحد 5 ديال الدقائق. خديت الفينو زدت عليه خميره الحلويات وخلطتها، اللي ما بغاش خميره الحلويات دير معلقه ديال النشا، خلطتهم مزيان. هنا درت الزبدة وزيت بحرارة المطبخ، كنضيف الزيت كنبدا نورق في العجين كويره. بعد ما كنورقها مزيان، بعد ما ورقتها غندير شوية الزبدة، كنرش شوية الفينو واحد رشه خفيفة، وكنتني المسمنه الكويره كنتني على هذا الشكل، على شكل مسمنه مربعه، وكنرش شوية الفينو كنقادها وكنقادها. وهنا كنرش شوية الفينو نسيتو كنقاد على هذا الشكل باش يجينا مسمن مرة خضراء. نرشو شوية الفينو. هنا كنورق كويره ثانية، غندير جوجات وحده في قلب وحده، كنورقها مزيان. بعد ما كنورقها كندير شوية الزبدة، كنرش واحد رشه خفيفة ديال الفينو، كنثني على هذا الشكل كنقادها، كنرش شوية الفينو، كنرد هذيك البلاصة على الثنية، على الثنية فوق من المسمنه وكنقادها، كنرش شوية الفينو كنثنيها مسمنه مربعه على هذا الشكل، ها هي تقاده. هنا كناخذ الكويره عاود كنزيد شوية الزيت في السطح الامان، كنسرح ديك الكويره مزيان نورقها. بعد ما كنورقها كنرش الفينو وكنثنيها، كنرش شوية الفينو وكنثنيها عاود على هذا الشكل، كنقادها باش كتجينا مورقه المسمنه صافي. كنقادها ونحطها، كنجيب خواتني كنسرحها. بهذا الشكل. بعد ما كنسرحها كندير واحد شوية الزبدة كنوسعها على كامل، كنرش الفينو، كندير ديك المسمنه في الوسط، كنقاد الجوانب، رش شوية الفينو، كنرد هذاك الجانب والجانب الاخر، يعني هنا كنرش شوية الفينو كنثني على هذا الشكل. وهنا ها هي قاديتها كتجي على هذا الشكل، كنحطها صافي. كنجيب نسمنه الكويره ثاني كنحل، كنورقها نسرحها مزيان ونورقها. كندير واحد شوية الزبدة كنوزعها عليها، كنرش شوية الفينو واحد رشه خفيفة، كنثني على هذا الشكل، كنرش شوية الفينو عاود كنثني على هذا الشكل، كنقادو لها الجوانب ديالها، كنرش شوية الفينو كنثنيها على هذا الشكل صافي. كنحطها نتوما، نجيب اخرى ثاني كنسرحها مزيان نورقها كويره. كنسرحها كندير واحد شوية الزبدة كنوزعها عليها كاملة، كنرش واحد رشه خفيفة ديال الفينو، كندير هذيك في الوسط مسمنه اخرى، كنرش شوية الفينو، كنقاد لها الجوانب فوق منها، يعني قادهم، كندير شوية الفينو واحد رشه خفيفة، كنرد هذاك الجوانب. forme من الجوانب ديال المسمنه، ونقادهم على شكل مسمنه مربعه. كنرش شوية الفينو، كنثنيهم على هذا الشكل. صافي كنقادوهم هانتوما كيفاش ولات قاده، اصبحت مقاده. هنا كناخذ الكويره كنسرحها عاود. على هذا الشكل كندير شوية الزبدة كنوزع عليها كاملة، ندهنها بها، كنرش شوية الفينو شوية، كنثنيها على هذا الشكل، كنرش شوية الفينو كنثنيها على هذا الشكل، كنقادها، كنرش شوية الفينو رشه خفيفة كتروش. صافي كنحطها، كنجيب الخا حتى هي كنسرحها نورقها نتوما، كنورقها مزيان. بعد ما كنورقها كندير شوية الزبدة كندهنها كاملة، كنرش شوية الفين واحد شوية رشه خفيفة، كنحط هذيك المسمنه في الوسط، كنقادها، كنرش شوية الفينو، كنثنيها على هذا الشكل، كنقادوها، كنرش شوية الفينو، كنثنيها على هذا الشكل، نقادها، كنثنيها. هنا نسيت غرشيت الفينو. صافي كنرشي شوية الفينو، كنثنيها ونقادو على الجوانب. صافي تقادات. هانتوما ندوز نخبز مباشرة. سخنت المقلاة جوج، بعد ما سخنوا كنقرص المسمنه، قادتها مزيان في الكراس، كنرمي في المقله وكنقلب شقلب، كنقرص عاود نقاد لها الجوانب مقرصه مقاده. هنا على شكل مسمنه مربعه باش تجي مربعه. هنا كنقلب ونشقلب، نرمي تقلب شقلب، صافي كتبقاو تقلبوا تشقلبوا حتى كيطيب. هانتوما درت جوج مقلات باش في الساعة نسالي منبقاش معطلة. كنقرص واخا كيجيني التصوير شوية صعيب مع الفرن بعيد ليا ديال الخبيز، بعيد ليا على ال potager. صافي كنقرص، كنخبز في دوك المقلات بجوج في الساعة تنسالي المسمن. دابا انا ساليتو، هانتوما كيجي بغيت نبقى نخبز فيه في الساعة تنساليه. بقى جوج مقلات اللي كيخبزوا. هانتوما كنرميو نقادها، كنقلبها ملي كطيب كنقلبها. هانتوما كيجي على هذا الشكل. نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش من واحد اللايك هكا تدعموا القناة، وشكرا لكم بزاف، كنشكركم.